الزلف لون مرحبا يسوان ديال لاشين كوزين كابيل، ان شاء الله يخليكم بخير. essayons de partager la recette un gâteau roulé, un biscuit roulé, c'est la crème chantilly. هذا حوايج غير البسكوينه، هذا حوايج 5 ملالين. هي سيباري خصني بلونيا لي جون يعني وراغني خمرت وحدس، ملالني خمرت وحدس. ثورة زيد عن السكر، هذا حوجة 130 غرام. ميلاتي ملالين ونتم قرانين شويه، خمس 150 غرام على حساب الكونون يعني السكر. الزمره ما تنقسم شويه، ما تبغى ما ديري بزاف شكري. ثورة هذه نكيس هذه 130 غرام من سكر، 10 سنتيلتر من الزيت، يوث شكارت الخميره يعني الحلوات، الخميره الكاطو. هذا حوايج الفرينه ذاينيا على حساب ثملالين وندغنيا. ما الا ثملالين ون تم قرانين خمس كان خمس 140 غرام. ما الا تم شطاحن كيداكون كيسيني ساخن شويه تبسطح. ادخل ما كان 120 على حساب ثورة الميلونجي راه خدمه هكا. ثورة اذبذو اذ ميلونجي ثورة الشبحانيين تملالين واحد سكر هكا. اتميلونجي الواحد حاشا ما الشبحانيه ديالي مليح يعني يقشر ودفل الى ومن بعد باش شالله ما غنقي ثورة ميلا فريمون تزرمي لا سور يتفاون يعني تفاض بيان. اما تزرم سوليد مليح، اما تميلونجي مكا لازم تزرم بلي كل شبحاني يوليد مليح. تدور من الغيسيبيون الاول ما تزرم بلي تغلي صافي دير مازال خسرو ما تروين. ثورة كي تخمر هكا ثورة تميلونجيه. هذا يمشي قلقون تقول هذا يمكن ميسي ملالين تبسطح تمشطح يعني لق يعني ولي انت مليح باسكو تبسطح مي كوميم ولي انت تمشي قلنت شبحاني تملالين واحد السكر. ثورة ازدر نوغ اوراغني تملالين 5 وثروير سلعقل كان ماشي صلافي تستم قرانت الا شويه كان. ثورة كايا غادي تغال غادي تبدل شويه لا كولوريس ازدر نوغ الزيت ميا الا اما تيدير لهم الزيت ميا تيدير لهم توتربيم يعني وما نطلقات تحبسهم وازدر نوغ ثم جو تم قرانت النافاني هكايا ثم جبت النافاني. هكايا كيملا الفرينه نيا تربيع ترنو لق صغم جوتا كايا الا قتربي مثل عقل كان مش استرزمو كل تملالين تسولي مكان باسكو ندفع شغل موس يعني ماذا بين تكن شبحانين تملالين الدفاع يعني ما استرنو ما كثل ابراغنين تملالين ذا الزيت والدفاع يعني شغل موس زغام لا سكدم دكا هذايا. ثورة كاس درنوغ الفرينة دي ساعة 130 غرام درنوغ شطح بس درنوغ سايني الخميرين الكاطو يعني الفرينة سفة الزويرة شطح الفرينة بس درنوغ الخميرة هكا وذربير سلا عقل كان
الا السفلى السداور السفلى كاينه. هكا الفرينه اللي لقات سيفمت باش نتفاغنا تعقاين ديس هكا. الا بقات ترويمت يعني سوفوس خير تكملم سوفوس نون باش يعني ترويم تكني قوام يزمر دي قروش طوح الوراغ متملالين يسدوا القاع البولمي الفرينه داغن هكا. ثورة ادير نوغ ويدي قرانكا ناو تملالين ونميلا تمقرانين يعني ما تعفرانين اتخمم 130 غرام من الزرام بلي بزاف بزاف ليكيد استنوم شويه كوس تحول الماء باش يدفغ البسكوي نوان خفيف. لا جينواز يعني ما تخممت نورمالمون لقيت تخمم نزيت نيا الخميره مي كل يوم كي تخدم هكا نقليه هي ديال كاسني واخ ما غاس البابي كويسون الا قاسي ملالين تخمم على حساب سنيوان داغن مي الا مقرص مليح سنيوان الا كتخمم اكثر من 5 ملالين هاسيا ثورة غدهيغ اما ترغ اتو غدهيغ السيرو تخمر كاسرونت فنجان السكر واحد سيني فنجان الومان نا تخدم نص زقنو فنجان السكر الكاس الومان واسترنوم لافاني هكا يثورا ربحتي داك نقوم ولاش الفرينه سداو هكا. الا كتسولم بلي مثلا تكني قوم ديك كروك راه سداو القاع فرا اكلو بلي سير سيني وجه هي غازد خما غازد البابي كويسون ورست خما ميلونجي كاع عرفتي هذه يقولي تشطح الجون سداو الميلونجي كيا لقيت خممت بزاف الزايد واستحاول الماء الفرينه هكا. الا قد يلي خفيفان فين تشوفوا 160 درجه الفرن اللي قد لي على 160 درجه هكا. ثلاث قاعده غير
الا كتقعد نتا كيتكنيقهم الا كديري كيف باش ماشي الجهه تيلي علايات الجهه خطير. اكني الدنيا فلوس قاعده كنقوم ومن بعد تيرا الكوشه تيتسوى وترمي طويله باش تسو 10 دقائق مع 15 دقيقه وتقول لها ومن بعد نكمل تنشبح. ذيني توراك كاسرونتك نبدا نغزق ليها شو كان كيقصاصهم جوين دماغ الكاس دوزكن ومن امان العاليه راني غازد 5 ناس 6 مجوين قران السكر راني غازد مجو فم قرانت لافاني زعما ما تخمم لافاني اون بودر انا فينا ليكيد تورا ديا راني تجا مركمن والسنسه تجا ديركي تورا عندي تخمر اماتو لا جنواز اللي كان ناغ البسكوينه ادخما دهيا لا شونتيينيا لا شونتيي تخمر لا بودر 5 كيسان لا بودر لا شونتيي واحد الكاس نويفكا يفكيني لقى لي دا صماط هكا يثوري يثواك سختيد قلبختيد ساسر البابي يني سوفل قبل من بعد ساسر سوفلاس لا جنواز هي ومن بعد كي كانت الحما لقات دورونت لا سلاح كان باش تروزا وكيف ما تروزايا ونشطح معليش وتحرص نتا كاينيا باش تطفي لافورم يعني الا لقات نتحمى هكا هكا ثورة تجا كاينيا ممكن تحمى ودهيا لا شونتيني ودنيا هكا ذيني ثورة قدم مليون الكاس كاين دماغ دويني كانوا دمني ويني كوني هوان يعني لقات قسم سيس هذا يد خماسين يون لا شونتيي هكا هذا نو غازكين ميم با زكين هكا نقوي رازكين شطح كان وهذا النوع تخمر في كاس مار الا قاد لي ذا صماغ مليح الا قاد تخمر وكتوضر الكاس كيبغي غير يدفع تزورانت يعني تطفي مليح يمانيس يكون ما تبغى مثلا تزورانت مليح تخمم في الكيس نابود غاي لا شونتيي تخمم الكيس نوفكي هكا ثورة ازدر نشطو حكا استخمر وثروي حاشا ما تقولي يعني لا شونتيي تطفي مانيس ثورة اما تيتفكا تيتخمر وتسكنا مكان دفا هكا الترويح ثورة كيميد كملة هكايا مشيش يدفى تطفي ماني ساكنين الدنيا ثورة الزمر ما استخمم يعني الكيس ازقن كيس نيفكي ياسما السرنم البوليورت سما الدغنيا نا تخمم يفكي كاكني تبغان ثورة كيا كيس تخدم غير الحماس كان يفكي باش تخدم غير الياغورت ثورة البسكوينة أثيت كسا ثورة كي كسختيت
كيف ضايد شي طوح ذي مي معليش فيها دمغ سيروني دهيا كي نزيد خما ان بيبير باش يدي فغ يعني يدي تفغر بزاف ساك ذي ثورة زمر موت يعني يستخدم مرق كي سيروني كنيت كل يوم كي تحب هذيك الكاطو ينس ولا كيس ان كي بغيت لقى اف ان بيبير كي نقول اسمح فيا هكا حاشم يعني ذي سوا كي نقوم امانيه السكر هكايا واش درنا لا شونتيني سوفلا غير دهيا كدا هكا هكا ثاني ميغاز لا شونتيني سوفل خمرت كلمه كنقلاليو فخاطي باش يدي تفاعل يعني يتفاعل كداليو هاد عاوده اتولير اكن سي كارا بصح الا كان شاك فوا تكسر كاربوني هكا هكا لاقص العقل كان حذرت باش نطارو كيف هكا كنقلي تضيد شويه ديا بصح معليش ثلاث نكوفري لخاطر ثلاث نكوفري سدان لا شونتيي سوفلا هكا كاين ندير ثلاث نكملو كاكا تقولنا هكا سير استخمر كتكوفري غير لا شونتيي يعني ما تبضايا من شي طوح سي با غراف معليش يعني نقول قرا ستيرونس بيسكي لاق تديكور متكانه تخدم ما كاينيش طوح سكري سيتو تحول ترى لا شونتيي باش يعني ما تخمم البسكوي ونتغامر كنيا هاتايا ثوريمي فوق خمغاز كل لا شونتيي فورا لا ريوفيا اكيد كسا لا ريوفيا هكا فورا كاين وينيا اكيد راه تقصوك تبدا فهمت ثورا كيدم تفرشت تخمم هكا لي تري هكا يعني الزمر ما تزوق مثاني كي نعجب هكا فاش درنا شويه الكاوكاو سوفل كاوكاو اليوم ماشي بزاف تاع زرار ماشي بزاف رقيقين هكا
ترى ما تعجبونا بس هي تجسد ان لايك، بارطاجيت، وشتوي ترى ابونيت ما تعجبوناش. هي قرات كانت ترى مدينه ارتي مليليت، بقاو على خير، ارتي مليليت ان شاء الله. هاتي هي متسكنه غزه داخل فيكم هاك. هاتي بقاو على خير.